سلام. احنا هاد la coupe ان شاء الله كما قلت، ان شاء الله ماذا بينا نجيبو les supporters تاعنا، خاصة انه عاودنا ال champion اللي عندنا هاد la saison ان شاء الله. كنت بالك الكاس ان شاء الله نجيبوه لانقاذ الموسم، كما كنت نسمع بالك الالقاب الانصار تاعنا ثاني والفوا هادو التتويجات كل عام. الحمد لله، كما قلت المباراة تاع نهار الجمعة ان شاء الله نكونوا بأفضل من كل النواحي، وكما قلت اهداء كاس الانصار.